قالوا ستشقى، قلت حبا وكرامة تشفى بآل المصطفى أوجاعي. قالوا ألا قالوا ألا تخشى كلام الناس سوى، قلت كلا ثم كلا لو أغلقوا أسماعي. قالوا إذن هذا فراق، قالوا إذا هذا فراق بيننا، قلت إذن هاكم أسمعكم وداعي. أنا سبب ما أشوف للفرقة وداعي، وداعي ترى يا حسين مو سهلة، أنا وداعي صرت للباري متوجه، وداعي ثبتنا على حب ابني زكية، وعليكم الصلوات. محمد راس خاتم والحلب يا ناس حيدر، محمد راس خاتم والحلب يا ناس حيدر، ولي كمل الدايرة الزهرة والشذرة الحسن من نور وجه الفاح، وحسين النقش اسمع له الشذرة حسين، حسين الذهب في اسمه ودرباه، وسعيد اللي مشى بنهجه. ان شاء الله الكل خدام الى ابي عبد الله الحسين. حسين الذهب في اسمه ودرباه، ودرباه وسعيد اللي مشى بنهجه، عم ودرباه، ودرباه ثدايا الجنة ظنا شيف، ودربي وترس درب مواكب، مواكب حسيني اشتياق والفراق الضلع، حنا حن قلبه وحضور الضيف، انا حناه حناه اجي واحضر علاوي اليوم، اليوم حناه واذا ما جيت شو شي يصير بيا. اللي يحب العريس خيشي ليده علاوي. انا بالنسبه لي ما اعرف احرق، بس الجماعه هنا شوف البقيه باع ولا واحد رفع. لا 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 سيدنا وين لقيتها؟ لما باعنا لكم. هاي يستاهل العريس الاولى. ما اصدق انا ما حد يعرف يلل، واللي يحب العريس يلا وياي صفقوله. عوف الاولى عم. شوف انا مو قلت لك باوي يعني ما اصفق. هاي يستاهل العريس هالهولة، يلا يا ربعه يا اصدقاء يا ولاد عمه يا ولاد خاله يا الحضور وياي صفقوله. ايوه يا معالي الكرار ادعوا له، ادعوا له، ادعوا له، يا معالي الكرار ادعوا له، ادعوا له، يا معالي الكرار ادعوا له، ادعوا له، ادعوا له، يا معالي الكرار. ادعوا له، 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 يستاهل العريس هالهوله. يلا يا ربعه وياي صفقوله، يستاهل العريس هالهوله. يلا يا ربعه وياي صفقوله، يا معالي الكرار ادعوا له، ادعوا له، ادعوا له، يا معالي الكرار ادعوا له، ادعوا له، ادعوا له، ادعوا له، ادعوا له، ادعوا له، ادعوا له. اول ما نبدا وش نقول؟ هي الفصلات على الرسول. هي اول ما نبدا وش نقول؟ هي الفصلات على الرسول. هي شجرة الصبياني، لا لا، وهذا فرح خواني، وهذا عرس حساني، لا اله، ويحفظه الرحمن، لا اله. هي مبارك عرسك علاوي، مبارك عرسك علاوي، مبارك عرسك الهيبه، مبارك عرسك. هي كل احنا اخوته ولا تقولون وحيد، كل احنا اخوته. اي كل احنا، كل احنا، كل احنا، كل احنا، كل احنا، كل احنا اخوته ولا تقولون وحيد، كل احنا اخوته. كل احنا اخوته ولا تقولون وحيد، كل احنا اخوته. الخوة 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 ثوب الخوة عد عباس، غطى العباس وفراشه، الزهرة حاكت الحسين، حيدر فصل قماشها اخوتها، وبيد لبس جبريل للعباس دشداشها اخوتها. هال الطف ضمها وعيد بيها، للطف ضمها وعيد بيها، للطف ضمها، هل الطف ضمها وعيد بيها، للطف ضمها، للطف ضمها وعيد بيها. أنا وأنتم نستقبل أولى فقرات هذا الحفل المبارك إن شاء الله. المتألق الرادود المبدع أخي وعزيزي أبا مهدي كرار أبو غنيم، نستقبله بصلوات عاليات تليق بمحمد وآل محمد بأعلى الأصوات. جل الترحيب والاحترام بالرادود المبدع أخي وعزيزي أبو علي شيخ ماهر الشبل، حياك الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. ليلة سعيدة ومباركة على عريسنا الغالي وعلى الحضور جميعا، يا ربي بالرفاه والبنين والحياة الزوجية السعيدة. حبيبنا أحلى عريس وأحلى أبو حسين، وتصفيق للعريس بعد عيني. يعني هالقد تحبون العريس بويا، تصفيق تصفيق حيل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يحفظكم إن شاء الله. آل بيت طهروا من دنس ولهم في الحشر أسمى درجات. طبعا من رخصة حبيبي خادم الحسين الشاعر والرادود الشيخ ماهر الشبلي وسيد علي الكفنويز، الله يبارك به إن شاء الله. أعتذر منكم. آل بيت طهروا من دنس ولهم في الحشر أسماء درجات، فإذا ما ذكروا في مجلس فارفعوا أصواتكم بالصلوات. والله ما ظل ما ظل ما ظل التمسك بيكم بدنيا. التمسك بيكم بدنيا ما ظل وسوى حبكم امل بالحشر، سوى حبكم امل بالحشر. ما ظل يوم الغير ظل الله، يوم الغير ظل الله. ما ظل، ما ظل الظل انتو يا آل الهاشمية. صلوات وخادمي لك عنواني يا حسين لا تنساني، خادمي لك عنواني. مو خلونا جاي. الله يبارك فيكم. او خادمي لك عنواني يا حسين لا تنساني، خادمي لك عنواني. ها يا أغلى الأحباب وبيوم الحساب، يا أغلى الأحباب وبيوم الحساب، يا حسين لا تنساني يا حسين. صفقة صفقة إذا لكم خلق، خادمي لك عنواني. ها خادمي لك عنواني يا حسين لا تنساني، يا أغلى الأحباب وبيوم الحساب، يا حسين لا تنساني يا حسين لا. ها خادمي لك عنواني يا حسين لا تنساني، خادمي لك. هلا او حقي لا ون بخدمتك اتباهى، حقي لا ون بخدمتك اتباهى، هالكلمة عند الله شكبر معناها، هالكلمة عند الله شكبر. انا ولساني ونبضتي عشقناها، انا ولساني ونبضتي عشقناها، من المهد للموت ما ننساها، ومن المهد للموت، ها من المهد للموت، ها من المهد للموت، ها من المهد. ها خادمي لك عنواني يا حسين لا تنساني، خادمي لك. ها ترتيل الولاء فرحان السماء، علي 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 يا حيدر، علي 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 يا حيدر، ترتيل الولاء فرحان السماء، ترتيل الولاء فرحان السماء، علي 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 يا حيدر، علي علي. وين جوابك؟ وين الصفقة؟ هلا هلا علي هلا هلا هلا. او ترتيل الولاء فرحان السماء، ترتيل الولاء فرحان السماء، علي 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 يا حيدر، علي علي. ها من يوم يا هلا ببلاده الثامن من السادة، ها اجوا طيب النور. وين طاب هذا؟ ما ادري وين طاب. صلوا على محمد وآل محمد. هذا وين طب هذا بالملاحظات؟ ما ادري وين طب. اي هالليلة حقها تفرح سمانه، متنور الكون حيدر اجانا، نعيش برحمته وعطفه وحنانه، من نذكر اسمه يقبل دعانا، يقبل دعانا. ها مقبول الدعاء فرحان السماء، مقبول الدعاء فرحان السماء. علي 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 يا حيدر، او حدر اميري واعلن ولائي، باقي المحبته جند فدائي، جند فدائي. نعمة وجوده من رب سماي. ليش ما تصفق عمي؟ اي صفق. اي هلا هلا شباب، هلا هلا هلا. حدر اميري واعلن ولائي، باقي المحبته جند فدائي، جند فدائي. نعمة وجوده من رب سمائي، بيد ثوابي وبيد جزائي. في يوم الجزاء فرحان السماء، في يوم الجزاء فرحان السماء. علي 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 يا حيدره، علي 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 يا حيدره. بالكعبة حايط لأجله تهدم، بيت أسد أمه اشتصلها مريم، اشتصلها مريم. من هزة القاع طاح لها زمزم، مهد صبية حدر تكلم، حدر تكلم. ها ما ينزل بلاء فرحان السماء، ما ينزل بلاء فرحان السماء. علي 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 يا حيدره، علي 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 يا حيدره. او منهاج حيدر خير المناهج، بس ذكره كافي يقبل حوا. هلا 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 هلا. ها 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 منهاج حيدر خير المناهج، بس ذكره كافي يقضي الحوائج، يقضي الحوائج. قلبي بمحبته ولساني لايج، نور السماوي بالجنة واهي. او بجفوف العطاء فرحان السماء، بجفوف العطاء فرحان السماء. علي علي. وضعت من خيفتي كفي على بصري، خوفا على بصري من حسن صورته، فلست أنظره إلا على قدري، وأجمل منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تر قط عيني، وأفضل منك لم تلد النساء، ولدت مبرأ من كل عيب يا حبيبي، كأنك قد خلقت كما تشاء. سير يا ليل الفرح بنغامك علينا، وخلينا ننسى الحزن أرجوك، خلينا. نعمة من الله، شو تريد يعني؟ سير يا ليل الفرح بنغامك علينا، وخلينا ننسى الحزن أرجوك، خلينا شي يصير لو للفرح فد يوم غنينا، لا تظن غنوة الطرب، لا تظن غنوة الطرب والنفس تغوينا، تعبير عن الوفا. وشوق اللي بينا بميلاد سيد الورى المختار هادينا محمد. بعدها ضعيفة، للي عنده حاجة شوية نداعب المشاعر. يعني شايل رايتي ومتعني للعباس وياي، شايل رايتي ومتعني. شوف فرق ما بين عباس عباس، شوف فرق. عنده حاجة شو يقول؟ عباس. ما عنده حاجة براحته. شايل رايتي ومتعني للنهاية، وقبال ارد اسوي الما مسويها، ارد اوقف واذب عقالي بالشباك وحلفه بشيبة المحد حلف بيها. المجروح بحرب اهون من المجروح قلبه وعلته ما يعرف ايش بيها. الما صلى الفجر يقضي العمر نحلان، وانا ما يوم مرني وما مصليها. شايل ناس اكثر من سفينة نوح، كلمة واستحي ما اجيب طاريها. لا تلوم الما يعرف هزة الفنجان، لوم اللي ينطق قهوة الغير راعيها. يلوم اللي ينطق قهوة الغير راعيها. ما خف مرة، ما خف مرة وزني على عمرك، ما خف مرة وزني، ما خف مرة وزني قبال ناس ثقال، ولا ذليت روح الناس تاذيها، ولا ماشية وادم ما تعرف حسين، من تسمع طبل تدبج برجليها. الزلمة الكفل زينب موش يا هجان، انا اعرف حاجتي بيا ايد اخليها، انا اعرف حاجتي بيا ايد اخليها. اللي يندل كربلاء لا يراجع الدكتور، العلة بالقلب عباس يشفيها. صلوات منين اعيد؟ خمو لا لا بداية العريس طلع اول واحد عنده حاجة. شنو مو انقضت الحاجة بعد شو تريد؟ ها بعد يلا. شايل رايت ومتعني للعباس، للعباس، وقبال ارد اسوي ما مسويها، ارد اوقف واذب عقالي بالشباك وحلفه بشيبتي المحد حلف. المجروح بحرب اهون من المجروح قلبه وعلته ما يعرف ايش بيها. الما صلى الفجر يقضي العمر نحنان، وانا ما يمرني وما مصليها. شايل ناس اكثر من سفينة نوح، كلمة واستحي ما اجيب طاريها. لا تلوم الما يعرف هزة الفنجان، لوم اللي ينطقه والغير راعيها. ما خف مرة لقيته يولا ضيع جيب. ما خف، ما خف مرة وزني اقبال ناس ثقال، ولا ذليت روح الناس تاذيها، ولا ماشية وادم ما تعرف حسين، من تسمع طبل تدبج برجليها. الزلمة الكفل زينب، الزلمة الكفل زينب موش يا هجان، انا اندل حاجتي بيا ايد اخليها. يندل كربلاء لا يراجع الدكتور، العلة بالقلب عباس ها يقضيها. العلة بالقلب عباس يقضيها. عباس يلكلك غير عباس. يلكلك غير عباس. اغاتي اغاتي. بعد روحي وليد يريد يفرح وياكم، غير شعليه ما مسوي حفل وشي، خو يسوي تعزية ويجيب حافظ الدجيلي ويقرا نعي ويروح في ماله. مو يريد يفرح يولا؟ ها؟ ايه هو صوت بيك انت غير الصفق، وين الصفق؟ يريد يفرح وياكم بويا، مو يولا؟ يلا شوية حركها حركها. او يا نور كرامة يا سيف الإمامة، يا نور كرامة يا سيف، يا نور كرامة يا سيف الإمامة، حيدر ولينا حيدر. ذولا ربعك يولا؟ شو كل شي ماكو يا ربعنا؟ شنو ها؟ شنو الموضوع هو؟ أو يا نور كرامة يا سيف الإمامة، يا نور كرامة يا سيف الإمامة، حيدر ولينا حيدر ولينا، إيه حيدر. دي طلعها للدرة، قوم. الله يا نور كرامة يا سيف الإمامة، يا نور كرامة يا سيف، حيدر ولينا حيدر ولينا حيدر ولينا. ابقى هنا راح اجيبهم واجي. حيدر حيدر، قوم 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 لك، قوم قوم غات، قوم مولا قوم. اي وحيدر ولينا حيدر ولينا، ويا نور كرامة يا سيف الإمام، يا نورك يا سيف سبقه. هلا حيدر ولينا حيدر ولي، ساعد رسول الله نولد فرحان المدينة فرحان، ها والكعبة بيه تبشرت مولاي يا علينا، ونولد الساجد على أرض ويكبر ولينا ويكبر، اي فتصو صلوا على النبي والعين ما تجينا، والبحري واسمه جبريل نزل، والباري واسمه جبريل نزل اسمه، حيدر ولينا حيدر ولينا حيدر ولينا. سر الاله بهالاسم عالي ويبقى عالي عالي، هي وصاني بي رب العلا وغيره ما نوالي غيره ما، الله حب جنون وجنتي والله ما نغالي، والله علي علي حيدر حب جنة على عناد اللي يضدنا، حيدر حب جنة على عناد اللي يضدنا. يصيحوك حيدر ولينا حيدر ولينا حيدر ولينا حيدر علي علي، يا نور كرامة يا سيف الإمامة، يا نور كرامة يا سيف الإمامة، حيدر حيدر ولينا. غدانا دين المصطفى من علم على علمه، من علم على علمه، ديبان مو 100,000 مفتوحة لحلمه مفتوحة، اي بشر نعمة يا علي يا خير وانت رحمة يا خير، اي واللي يبغضك يا علي خيروح ينشد امه خيروح، ها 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 حلال المشاكل ابو كل الاراميل، حلال المشاكل ابو كل الاراميل، حيدر ولينا حيدر ولي. اخوتها كلمة واحدة من عندك اريد بس يا حيدر، او تجنن بيك دلالي يا حيدر، تجنن بيك دلالي، تجنن بيك دلالي، جنون العشق يا حلالي، او يا غالي وتسوك الغالي، او يا اول انت والتالي، او احبك والله هنيالي، او احبك والله هنيالي، او حروفك هي موالي، واحبك وانت تدري اني يا حيدر منذ تكويني احب، وانت تدري اني يا حيدر منذ تكويني، نجدد كل سنه البيعه يا حيدر، نجدد كل سنه البيعه، او تنادي الشيعه فرحانه، تظل نموت مولانا، الموالي كمل ايمانه، الموالي كمل ايمانه، يبايع قلبه ولسانه. شريف اللي يفرح ويانا، شريف اللي يفرح صفقة اللي ضدك والله خسرانة. ها ها على عناد اللي يكرهونا نصيح وخلي يسمعونا، على عن كرهونا نصيح خلي يسمعونا، نبايع والدم نبيعه يا حيدار، نبايع والدم نبيعه. ها خوتها انا لو دورت غيرك، لو دورت غيرك وردح بسكته، واشوف نكون واحد كلها عاشقته، غيرك ما يصح والقاك بس انت بس. خوتها او بس حيدر حيدر محبوبي، بس حيدر حيدر. دوام الافراح والمسرات ان شاء الله. الله يحفظكم. وهالوجوه الطيبة حقيقة يعني والله النخبة والعينة يعني حقيقة معازيمنا. أسأل الله بحق محمد وآل محمد إن شاء الله التوفيق للجميع. أخونا مرتضى طفيلي أغاتي يقول لي ولا أبو عقال اللي يضحك. صلى على محمد وآل محمد. كفو منك ابو علي، ما قصرت، جزاك الله بالف خير. شكرا للرادود المبدع ابو علي شيخ ماهر الشبلي، جزاك الله بالف خير، ممنون حبيبي. شيخ ماهر تروح لو تبقى؟ سيد علي بالاخير الحنة كلها له. منو مولاك؟ ما سمعتك. مولانا علي بن ابي طالب وعريسنا اليوم علي، شو تقولون؟ منو مولاك؟ ولاء لامير المؤمنين الايادي اللي فوق. يلا علي بن ابي طالب. هلا. إيه من كنت مولاه فهذا علي مولاه، من كنت مولاه فهذا علي مولاه. إيه اللهم والي من والاه، اللهم عاد من، إيه اللهم والي من والاه، اللهم عاد من عاداه، من كنت مولاه. الفاتحة رحم الله والديكم، هذه من شاب جلديكم. إيه من كنت مولاه فهذا علي مولاه، إيه من كنت مولاه فهذا علي مولاه، إيه من كنت مولاه فهذا علي مولاه. إيه اللهم والي من والاه، اللهم عاد من عاداه، اللهم والي من، إيه اللهم عاد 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 عاد. صفقة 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 افرح. إيه للنواصيب اوضح نيتي، شيعة وامتاز انا بشيعيتي، للنواصيب اوضح نيتي، شيعة وامتاز انا بشيعيتي، من ابو حسين فخر تربيتي، من ابو حسين فخر تربيتي، دم الضفوف صبغ جنسيتي، دم الضفوف صبغ جنسيتي. من كنت مولاه فهذا علي مولاه، اي من كنت مولاه فهذا علي مولاه. اي اللهم والي من والاه، اللهم عاد من، اللهم والي من، يا اللهم عاد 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 عاد. صفقة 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 افرح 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 افرح. غصبا اليوم على عداله، لحن الاعياد عزف مواله، غصبا اليوم على عداله، لحن الاعياد عزف مواله، حاجب الليل يضيع هلاله، حاجب الليل يضيع هلاله، تكسر القاع تشيل ظلاله، تكسر القاع تشيل ظلال. من كنت مولاه فهذا علي مولاه، من كنت مولاه فهذا علي مولاه. اللهم والي من والاه، اللهم عاد من عاداه، اللهم والي من والاه، اللهم عاد من عاداه، من كنت مولاه فهذا علي مولاه، من كنت مولاه فهذا علي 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 علي. اي والله والله شبل الحسين جنون فنونه، بيه الاملاك ونس مجنونه. شبل حسن اخذ حذر يا هش. اكو واحد بيكم زعلان عليه لو على علي؟ ان شاء الله بس والعباس راح ازعل واطلع. الحساني عمي هاي نريد نحنيه، يعني ايش رايكم؟ كنت جوعانين وكلناكم، ضايجين ضحكناكم، والسلام عليكم ورحمة الله. اروح عمي قوموا هنا سووا لنا هوسه، نريد نحنيه. شباب وينكم؟ صديق كذي ما بيكم شباب، كلكم شياب. واصل واصل ان شاء الله واصل. هذا المصور رجال واقف. واصل من ابو الحسن يقل الحوادث. هذا بالك ذولاهم اثنينهم. اي والله صديق كذي. زين الحمد لله وشكر، بس عمام اثنين ثلاثة وجدة هاي فرحانين له خير وبركات. هذا هو، خلينا نفتر منه اخويونا. اي حلوة يا ام البنين عيونه، وحلوة يا ام البنين عيونه، وحلوة يا ام البنين عيونه. لو عوض لوعك نسويهن مهد، قمر عدنا واحلى نجمات السعد. انا خاف عليه والله من الحسد، انا خاف عليه والله من انا خاف عليه والله من الحسد، قلبي مني خاف لا تلومونه. حلوة يا ام البنين عيونه، حلوة يا ام البنين عيونه. وهاي الفرحة مقبولة محتاجين هالهولة، وهاي الفرحة مقبولة محتاجين هالهولة. ويوم البنين تقول الهولة للعباس كل عذر ما مقبول، الهولة للعباس. ام البنين ام البنين ام البنين ام البنين ام البنين تقول الهولة للعباس وكل عذر ما مقبول، الهولة للعباس. الهولة للعباس، الهولة للعباس، الهولة للعباس، الهولة للعباس. ام البنين تقول الهولة للعباس. حقي من عين الحسد اخذ واصل واصل من ابو الحسن واصل. حقي من عين الحسد اخذ حذر، ياهو شايف شمس وبصفها قمر، طاح قلبه عليه من قبل النظر، طاح قلبه عليه من قبل النظر. وهالفن الرسم ما يرسمونه. حلوة يا ام البنين عيونه، حلوة يا ام البنين عيونه. واصل واصل من ابو الحسن. وهاي الفرحة مقبولة محتاجين هالهولة. او للعريس هالهول، او للعريس هالهول، او للعريس هالهول، او للعريس. بعد ما شاف العرس شاب ما ماخذ درس، بعد ما شاف العرس شاب ما ماخذ درس. اليوم عنده كم فلس، اليوم عنده كم، وراح تروح قل له وللعريس هالهول، وراح راح قل له وللعريس. مبارك عرسك علاوي مبارك. اي بعد فرحة سبعته تروح كلها كشخته، بعد فرحة سبعته تروح كلها كشخته، صير حالة حالته، صير حالة حالته، ويحتار بالمدلولة وللعريس هالهولة، ويحتار بالمدلولة وللعريس. يلا يلا فرحوا قلبي الغالي، يلا يلا كان قمر ويلالي، يلا يلا يا عرس دلالي، باسم ابو الحسنين احلى ليالي. هاي فرحة هاي فرحة من العمر قلوله، والله يستاهل بعد هالهولة وهالهولة وهالهولة. هاي فرحة من العمر قلوله، والله يستاهل بعد هالهولة. فرحة نحييها نشترك بيها، فرحة نحييها واصل واصل نشترك بيها، والهلاهل والهلا خل تعلم يومه. ها مبارك عرسك علاوي. ايه هوسه هوسه اليوم خل نسويها، هوسه هوسه جفوفنا نحنيها، هوسه هوسه الليلة منتظر صفقة، هوسه هوسه الليلة منتظريها، هوسه هوسه الليلة منتظريها، كل حبايب قلبه تحضر بيها. للشباب الحلوة احلى منية. رب زوج، رب زوج اهل العزوبية. للشباب حلوة احلى منية، رب زوج اهل العزوبية. دعوة ندعيها نشترك بيها، دعوة ندعيها نشترك بيها. والهلاهل والهلا خل تعلم يومه. ها ها مبارك عرسك حلاوي مبارك. ايه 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 يا فق ايه صفقة صفقة يا ولد علقوها، صفقة صفقة يا ولد علقوها، صفقة صفقة خلهم يسمعوها، صفقة صفقة خلهم يسمعوها. للعريس للعريس وللعروس اهدوها. هاي فرحة، هاي فرحة من العمر قلولة، والله يستاهل بعد هالهولة وهالهولة وهالهولة. هاي فرحة من العمر قلولة، والله يستاهل بعد هالهولة. فرحة نحييها نشترك. شباب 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 نزلوا نزلوا نزلوا. ايه ايه فرحة نحييها نشترك بيها. والهلا صفقة صفقة ها ها ايه ايه والهلا والهلا خل تعلم يومه. ها ها مبارك عرسك حلاوي مبارك، بارك عرسك حلاوي مبارك. ايه ايه يلا يلا فرحوا قلبي الغالي، يلا يلا كان قمر ويلالي، يلا يلا يا عرس دلالي، يلا يلا يا عرس دلالي. بسمة والحسنين احلى ليالي ليالي ليالي. ها ها هاي فرحة من العمر قلوله، والله يستاهل. ها ها ليلة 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 حنته وربعه يزفونه، ليلة حنته الليلة حنته وربعه يزفونه، الليلة حنته. ها ها بالخير وسلامه وياه صفقة شباب صفقة. ها اي اي تنشل ايده المي يصفق تنشل ايده. ها اي بالخير وسلامه وياه نتلاقى بعد السبعة شايل بيده علاق. يومي الصبح يركب المزلاق، يومي الصبح يركب المزلاق. بين البيت والساحة يشغلونه، ليلة حنته وربعه يزف. ليلة حن دكتورنا دكتورنا صفقة. ها ها ليلة حنته وربعه يزفونه، ليلة ها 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 وحنته حنتك مبروكة بجاه النبي، حنتك مبروكة. يا علاوي اسمع نصيحة حكايتي كل صريح، لو ردت ليلة مريحة، لو ردت ليلة مريحة على ريقك اكل طاسة لبلبي. حنتك مبروكة بجاه، حنتك مبروكة. شباب شباب ها خوتي ها اعلى، ها خوتي ها ربعك ربعك يا علاوي اليوم باسم دكتورنا وباسم كل خوالي آل الحسان اللي حاضرين ان شاء الله. دكتورنا يقول ربعك ربعك يا علاوي اليوم متعنية وإلك جاية، فرحانين ويقولون الف مبروك وهواية. بس عندهم كلام وياك، بس عندهم علاوي كلام وياك، ويقولون بحكاية ها خوتي ها. الله يسلمك دكتور، واصل ان شاء الله واصل. ها خوتي ها خوتي ها، وافرحنا بعرسك علاوي، وافرحنا بعرسك، وافرحنا حج حيدر صفقة حيدر. ايه ايه وافرحنا بعرسك علاوي، وافرحنا بعرسك، وافرحنا بعرسك علاوي، وافرحنا بعرسك، وافرحنا بعرسك علاوي. وعينك على العريس يا حامل حمى. شكرا لكم، شكرا المولى ابو الحسن علي بن ابي طالب، شكر جزيل من الشيخ مرتضى الطفيلي.